سلام سلام كبرات خاتاتلتي كما يوعدكم سلام لكم أنا السلام يا أملاك مسكن نسقاتكم كمين يكم احنا ديكم اليوم عند دمو يو بحد شهر استوي كعا بحد حتى حدش حتتات حتتكمني ميرسي عزيزكم متينا كبرات خاتين باركس بيتي سوي لكم سبسكرايب بيتي سوي لكم دما لايك ناقوركم أتو يو تحتاتاتهم كم لسالهم يا مالتي تحتات أيكون ودي يعديو لبلا خلينا حدا خلت حواتين يكن بعد جزاقي أبيو إيرتراوديو تجراوديو أمحراديو سو بقى أبي عديو تولد لي وناس بقى من نتس تجراوديو أمحراديو إيرتراوديو لبلا خلينا حواتي مالسي إذا الخدمة يعني أخو خلاص نقدر دمو يا قشنا حزنا الخدمة يعني أنا من يوم نصهم قروا يوم حزنا الخدمة قرية كنا قرخن يوم كلهم جن لايك غيركم أتو مالتيو بقدم ما يتقال سلسة معرت زي اللي قبل فيديو حدا جزء تزانق عني أفن تسحوني أخم تصوم يو قالت بقى قال له هنا قلت عني يو بتجين أنا لا بحدا بدك صرحهم يدت حتى ديو ولا دت بقى لكل اللي زي مسحق أنا قرديو لكلس حنت بحنت كمل سالخنيا يا ولايك ناقرهم وتوكوراتي تتاو عندك أو لبي لمسجن كولا عندي قنجة ودي تأمنوا قنجة كومنتات اللي رمو كرتي هالي يعني اللي تبقى كومنتات تصحوا كرات حواتي سلازي نفت حتى كأتية سلازي نفت وانا مرسي كأتية تقراوديو أم حرايديو إيرتراوديو اللي بالخناني خلت حواتي لهن ولا بوشتيو بتا بعد جزاي تقراوديو جين أنا اللي تقبل هو نقرني يعني سو بمخانو بقى كوريو بتشا أمحرا يكون إيرتراوي يكون برجن حمود يكون لكون يكون وانا ونقرو يخبرخا يفكرخا بقى كل نقرسي مسوأة الخف اللي دقون بعد جزء بقى لكل نقر لحدارسي متشو لكون السبعي تخوينه مالتيو إيرتراوي تخوينه يكون يزلانه لمتايسي بقى لخبرك يكون بتاع زفقر لهك يكون وليدك زميتك أو حدرك ندق مسواتي لخفل يكون به عبز خسعتي إرتراوديو أم حرايديو تقراوديو لبهال أنس أي قبولي بناتي مالتي بباي بخمس سرات بقى تقارو قينهم كندي لبدلو كندي دق أحواتهم دق عدهم لبدلو كله يوم لمتاهم زي كتب لك يتلاندمو تجار قينهم لتجار حواتن لدق عدم بقى قدفوا مال تجارو لدق عدم بقى الفرق وين جراو تندق طبيعي إن قينهم كو عندي حواتنا عندي بدل يوصلوا عندي جنزنا ولا تحن ولا متعرفت نالكو عندي بدل يوصلوا كوراتي دمت أنا تأيو قلتات نمد أنا ولا فقري هنمي ولا برجر نحمود ديو يرتراو ديو محراديو من أي بلينيرة مالتي كم إجزاهير فقار خوينيو بعد يستخر إجزاهير سل ولا يخوني إجزاهير ولا ينبه بقى خبري فقري هالخم به لم تعين زي زنا حواتي حتى أنا بوشتي كل جزء بقى فقر لي بقى يكون باي ولا تقراوا يكون ولا من ولا محرا يكون ولا بيرقد محمد يكون ولا إرتراو يكون سي فقر لي بقى يكون يلبني كل جزء ولا بلا يبعتنا دي ولا بيدي ديو ولا بأكل ديو هم مسلا البيت بعد جزاخيت حاتفين يخس تقراوي ديو ولا أمحراي ديو ولا بيرقد محمود ديو قلتات سلل بلاني يا بحافشوا فيديو يمل سلخو ساتنسي ما لحتى تاني مقنياتي بمقنياتي بقى بسلكي يكون بنتن لو كان يكون بيتايو كبر لها كابتشا يكون سلل بيت حاتي تناني جين عاوزي لم انتن كتفضل لكن كتسمع لكن حواتي انا كاخن فريطه وي كاخن فريطه لي يكون خص بقى سو كوينس كندي غلوا كندي تجار كلوا
ኤርትራውያን ልወሰድዎን መሓር ልወሰድዎን መሓር ኮ እንዴ ግን ኤርትራውያን ልወሰድዎን መዓት እዮም ካብ ኤርትራ ልወልዳ ልፈልጠን መዓት እየን ግን እዩ ኣይብረቐኒ ብቻ ክብሪ ይሃወን ልደቆም ልዞም ልወለድዎም መስዋዕቲ ከፊሎም ይዕዊለን በ ንምንታይ ኤርትራዊት ንምንታይ ከምዚ ንምንታይ ቤርገድ ንሓመዱ ንምንታይ መሓራ ገለታት ኣይበሃሊ ማለት ይኩረት ኣሕዋተይ ኣብዚ ኣለ ብዙሓት ኣሕዋተይ ተቐበልዎ ትኽእሉ ብዙሓት እውን ዘይተቐበልዎ ትኽእሉ ኢኹም እስኪ እስካትኩም ኩልኩም ኣብ ኮመንት ፃሓፉ ሰብ ምዃኑ ወዲ 9 ወር ኮይኑ ወዲ ዓድካለ ክንደይ ኣሎ እዩ ልብድለካ ኤርትራ ኮለ ክንደይ ኣሎ እዩ ለኽበረካ ለፍቅረካ በቃ ልዕሊ ነውሲ ፍቂሩ ለንብረካ ልደቁ ተንከባኸቡ ልዕቢ ብዙሓት ኣለዋ እየ ከምኡ ኣይበሃሊ ማለት እዩ ዝኾነ ይኹን ለኣኽን ብቻ ለፍቅር ለኽብር ይኹን በ ታዩ همزي ديو أبي عديو منناتو قالت أي بهالي سلازي كورات حواتي ناتي قات أم خوين تقرأي لكن يقين تخوانون يرتراو تخوانون بوزحات كبر له لعلي زم دك عدنا لعلي زم تقارو لهور فقر له سلازلو بقى لا خبرك كنت خوين ولا يرترا يكون لا فكرك كنت خوينو بقى منم نجر أقام ليه بتخوين سي يرتراون مالت لمتى هم زي فكرة من النتو كم ود عدي يخاني قال أي تبلا نرى كلنا عندي تجار دك عدنا هندي بدل هندي شجر معنا لما إحنا قلت لها إذا لو تحول له كده بقى تجار كله يوم جيني وكلهم يخاني كله ونتعي يخاني كله ونحم يخاني أبزان يوجين كان ديك نستيحواتنا بدك عدن تجار واللي بديل عنده المالي بناتي كاو دما تجاجيت كون كوي كارتا كين لا خبرك كنت خوينس لوخونه يكون عليتي حفتان لا خبرك كنت خوين لوخونه يكون نمتاي إسراو سامزي تلاين أيو قتالين أيو حرادين أيو قلا التلات اللي عيخن جين علو هندي طيات كلهم رغمان يكونوا كلهم صلاتنا يكوني هندي اللي تجارب لدقفو هندي بأنا الحرو بقى وزحلو تفلطاو ميخن لتجارو شجراتهم اللي لدقفو بيتشا بقى تناتي جين كم هاليتي اسكسكم خويا تقبلوا ودو ولا تقبلوا ودو بتلي ولا يرتراو يكون أمحرا يكون زي هما نتصنعو قال كده نتصنعو مساخن ننبر لفكرك لخبرك كنت خوينسي بقى يكون يا هالي تحفتن دمت أنس تقراوي تعيس إنس همزي لطيو أن له همزي بقى أمحرا إرتراويان قالوا سكامي قال لكم بزحات تحصلهم ودعتهم تعلي رخاخنس إرتراويان أبدك النور ديوم أبزانيو كاوغين نفزي على بزح جيجاتات اللون نديو كاب جيجا أرموني ويقع كاب جيجا أرماني سحتة تخوينو كمزي خمسة تخوينو همزيو جينا بقى على حد فيديوس فرق يدقفو أيو فرق ليك دقفو سلالكال بقى على هو تخنسي بقى كم دليت خن لو عارفن موتشيو كنت خوينس من النتسي منم انتني يخوني تقري يخوني مالت أهاليتي كورة حواتي جن ده أنا كبر لها كاتخوين سلخوني يخوني يلبني يركع انتو الناس كسكات مفاق كومنت كاو كومنت بزي كات مهار هذا فيديو كاو كومنت هيري أبزا همزي لبلا أدلا يا أقداس سلخوني أدلك أنستيديو لأنا تقام لخوني نقر بزح تمرتي غاتر دك توعتي هنا دك أنستيو هنا كل نقر مالسي تككليو من النتسي أي حتي آخا كبر هيو قال كده نتصنيعو لدقو مسوعتي خوفيلو لنبر حرار قبر تخوينسي من النت تقراوي ولا محراوي ولا يرتراوي تلات خوين خنا عاكم صحافة لبزحات حواتي كم هيرقليو أبزن اسنات لحادة تقراوي لبدلون هلو تقارون دي بقى بزح نقر سلالو كم هيرقليو إلى تسفاس القبر سخاتم لسكي أو كومنت صحافو مالتي كورات حواتي بزح حتى ليو لحتى خم مرسي حدا جزيهم زيك نامو لسخهم متسيا سخاتم له لايك شير كومنت سبسكرايب نقولهم متوعكم يفليني تنعطي فيديو أمان بوليتيكا آتي أمان أمنا حسابي آتي همزي جيرات بقى أنا علي سريت لقناة فيديو كب علي تمهار كل نجر لأخاتن المهر نجر حيزة سلالمتسد يا كلهن لايك نقولهم
ኣታውዕን ማለት እዩ ናይ ድማ ኣንቲ ደ እዚ መስል ስሰናይ ንኣኹም ክብራት ኣሕዋተይ በይባ